السلام عليكم. غادي نكملو الدرس ديالنا ديال لوتيليزاسيون دو لوطومات بروغرامي. شفنا ديك المره واحد التعريف بسيط ديال لوطومات، شنو هو الدور ديالو، كيفاش تخدم، لي تيب دو سينيو اللي نقدروا نتعاملوا بهم مع لوطومات ايتترا. اليوم غادي نشوفوا واحد لوتي مهم بزاف اللي تقريبا هو اللي غادي نبقاو نستعملوه باش نحللو واحد الكايد شارج ونترجموه اللغة اللي كيفهم لوطومات، يعني باش نبروغرامي لوطومات. دونك هاد لوتي هذا هو الجراف سيت. اليوم غادي نشوفو لو جراف سيت، القواعد ديالو وكل شيء، يعني داكشي اللي كيتعلق به. دونك شنو هو لو جراف سيت بعداك؟ دونك لو جراف سيت التعريف ديالو هو غراف فونكسيونيل دو كوموند ايتاب ترانزيسيون. دونك هاد الكلمه غراف سيت هي اختصار الغراف فونكسيونيل دو كوموند ايتاب ترانزيسيون. دونك الغراف سيت هو يعني اون ريبريزونطاسيون غرافيك، يعني تمثيل مبياني لو فونكسيونمون دان سيستيم صافي. يعني ان سيستيم لو فونكسيونمون ديالو، طريقة الاشتغال ديالو كنمثلوها مبيانيا par un ensemble d'étapes. دونك هاد الكلمة d'étape مهمة. هادوك لو فونكسيونمون ديال لو سيستيم كنقسمو المراحل étapes auxquelles sont associées des actions. كل étape تقدر تكون فيها اون اكسيون وحده ولا بزاف ولا حتى وحده. يعني المهم انا لو سيستيم ديالي كان هذاك لو فونكسيونمون، طريقه الاشتغال ديالو كان يعني كنصورها بدي زاكسيون et des transitions auxquelles sont associées des réceptivités. إذن une étape، شنو التعريف ديال une étape؟ Donc une étape هي une situation dans laquelle le comportement d'une partie ou de la totalité du système est invariant. دونك كنرمزو لها في الغالب بحال هاد الشكل هذا، يعني مربع وسمو شي رقم. دونك اون ايتاب قلنا كتصور ليا واحد الحاله اللي تيكون عليها لو سيستيم ديالي، بحيث هذيك الحاله تيكون يعني لو سيستيم عنده واحد لو كومبورتمون اللي هو انفاريون، ما كيتغيرش. حنا غادي نشوفوا امثله وغادي تفهموا بالضبط شنو هي اون ايتاب، ولكن باش تفهموها يعني بشكل بسيط، تخيلوا بحال قال لك لو فونكسيونمون ديال لو سيستيم مثلا ما غاديش تعبر عليه هكا بالهضره ولا بالكتابه، ولكن غتعطيني تصاور دي فوتو. كل داكشي اللي نقدر نجمع في اون فوتو ويكون مفهوم هو اون ايتاب. مثلا عندي شي اسانسور مثلا تيطلع ويهبط مثلا بين جوج لي زيتاج، هذا هو لو سيستيم ديالي. نقدر نتصور لوطومات مثلا ما بين ليطاج الاول والثاني، ونعطيك هاد الصوره هادي، ومن بعد نعطيك الصوره انه وصل لليطاج الاول. شنو غادي تفهم؟ غتفهم في الصوره الاولى انه كان طالع، وفاش تشوف الصوره الثانيه غادي تفهم انه وصل ليطاج اللي موراه الاول. مثلا نقدر نعطيك صوره في الاول هو حابس في ليطاج زيرو، شويه نعطيك واحد التصويره راه هو داك لاسانسور ما بين ليطاج زيرو و ليطاج واحد، شويه نعطيك واحد الصوره راه وصل ليطاج واحد. غادي تفهم انه هذيك ليطاب الاولى، التصويره الاولى كان لاسانسور ديالي في ليطاج الاول، ليطاج زيرو لتحت. مباشره غتشد التصويره اللي موراها غتفهم انه غادي وتيطلع ما بين الاول والثاني. ملي غادي تشد اللي موراها غتفهم انه وصل ليطاج الاول للفوق. دونك هكا كنفهم اون ايتاب. اون ايتاب هي داكشي يقدر تجمعو في تصويره وتفهم. انت الا قرا ديك التصويره تفهم، ولكن ما نقدرش نقول نعطيك واحد التصويره هكا ونقول لك راه لوطومات طالع ونازل في تصويره وحده، ما غاديش، ما يمكنش.
يا اما طالع ولا نازل. دونك كاين شي حوايج اللي نقدر نجمعهم في اون ايطاب، كاين شي حوايج اللي ما نقدرش نجمعهم لانهم متناقضين، وحده كتبان العكس الاخرى. خصني ضروري جوج لي زيتاب باش نعبر عليهم. و لي زاكسيون ليطاب يقدر يكون فيها شي اكسيون، يقدر ما يكون فيها حتى اكسيون، بحال مثلا هذيك التصويره اللي عطيتكم ديال لاسونسور لتحت ما تيدير حتى شي اكسيون، حابس فاش يكون طالع في التصويره اللي موراها ولا ليطاب اللي موراها تيدير لاكسيون ديال مونطي، تيوصل ليطاب اللي مورا ليطاج اللي الفوق تيحبس عاوتاني متيدير حتى شي اكسيون. دونك اون ايطاب يقدر يكون فيها حتى اكسيون، تكون اون ايطاب داتونت، يقدر يكون فيها اون اكسيون وحده، يقدر يكون فيها بزاف لي زاكسيون. شنو هما لي ريسيبتيفيتي و لي ترانزيسيون؟ دونك لا ترانزيسيون هي داك يعني تنرمزو لها بحال هكا. دونك قلنا ان لي زاكسيون لي زيتاب يقدر يكون فيهم لي زاكسيون، يقدر ما يكونش فيهم، نكتبوهم بحال هاد الشكل حداهم. لا اون ترانزيسيون هي داك يعني لا كونديسيون ولا لا بوسيبيليتي ديفولوسيون اونتر لي زيتاب، وكل ترانزيسيون تيكون فيها اون ريسيبتيفيتي يعني واحد الشرط معين. دونك هداك الشرط تيكون تيتعلق بلي زونطري ديال لو سيستيم. مثلا نرجعو ليكزومبل داسونسور، باش ندوز ليطاب يعني الاولى لاسونسور حابس في ليطاج زيرو، باش ندوز منها ليطاب اللي موراها لي لاسونسور كي يطلع، كيخص مثلا يجي شي واحد يورك على واحد البوطون معين ديال مونطي. دونك هداك البوطون نقدر نستعملو كوم يعني اون ريسيبتيفيتي، شرط باش ندوز من ليطاب الاولى ليطاب الثانيه. عاوتاني هو دابا طالع من ليطاب الثانيه لاسونسور طالع، باش يدوز ليطاب الثالثه اللي لاسونسور حابس في ليطاج الفوقاني، كيخص نوصلو مثلا لواحد الفان كورس اللي كتقول لي راك وصلتي لليطاج الفوقاني. دونك هذيك نستعملها كوم يعني ريسيبتيفيتي. دونك لي ريسيبتيفيتي هما يعني اغلبيه تيجيو من لي زونطري ديال لو سيستيم اللي هما لي كابتور ديالو و لي بوطون بوس بار يعني لي زوردر ديال لوتيليزاتور ديال لوبيراتور ايتترا. باش نفهمو الجراف سيت مزيان غادي نديرو واحد ليكزامبل، واحد الكايت شارج مثلا عندي واحد لو شاريو موبيل، ان شاريو ياك. هاد لو شاريو هذا في لا بوزيسيون A1 تيبدا مثلا خاوي، الشاريو خاوي، و تيكون في لا بوزيسيون A1 عندي تما واحد لو كابتور دو بوزيسيون A1. الا كان الشاريو في ديك البلاصه راه كيقيس هذاك لو كابتور دو بوزيسيون بحال كما كتشوفوا هنايا في الصوره. من بعد اون فوا كنورك على لو بوطون بوسوار M1 لو شاريو كينطلق في الاتجاه ديال اليمين، دونك كيمشي حتى كيوصل لا بوزيسيون A2 وكيحبس. هنا عاوتاني كنعرف انه وصل لا بوزيسيون A2 بالكابتور دو بوزيسيون A2. هنايا كيجي ان اوبيراتور عامل وكيعمر كيشارجي هذاك لو شاريو. ملي يكمل لو شارجمون ديالو، لو شارجمون يعني يدويا، لوبيراتور اللي كيدير هاد العمليه ماشي لا ماشين اللي كدير هادشي، هو تيجي كيعمر داك لو شاريو. ملي كيعمر لو شاريو كيجي لوبيراتور وكيورك على البوطون M2. ملي كيورك على البوطون M2 الشاريو ديالي كينطلق فيغ لا غوش وكيبقى غادي حتى كيوصل لا بوزيسيون A1 وتما تيجي شي اوبيراتور و تيدير لو ديشارجمون يعني تيخويه من داكشي اللي كان مشارجي فيه. دونك هكا هي يعني لوطوماتيزم اللي عندي هو هذا. دونك هنايا اول حاجه خصنا نفكر فيها هي شكون هما لي زاكسيونور، يعني لا بارتي اوبيراتيف، شكون هو اللي كيدير لي زاكسيون هنايا وشنو هما هاد لي زاكسيون اللي كيدير، و شكون هما لي زونطري ديال لو سيستيم، لي كابتور اللي كيعطيو معلومات لو سيستيم واوامر لو سيستيم باش يشتغل. نبداو بلي زاكسيونور. شكون هو اللي كيدير لي زاكسيون هنايا؟
بيان سور هو لو شاريو. دونك لو شاريو كيدير جوج لي زاكسيون، يا اما غادي يمشي على اليمين يا اما غادي يمشي على اليسار، هو الوحيد اللي كيدير دي زاكسيون هنايا. دابا شكون هما لي زونطري اولا لي كابتور ولا لي زونطري كاملين؟ انا لي زونطري فيهم لي كابتور وفيهم حتى لي بوطون بوسوار ايتترا. دونك لي زونطري ديال لو سيستيم عندي اول حاجه جوج ديال لي بوطون بوسوار. البوطون بوسوار M1 اللي كيعطي الامر باش الشاريو يتحرك على اليمين، والبوطون بوسوار M2 اللي كيعطي الامر للشاريو باش يتحرك على اليسار. وعندي جوج ديال لي كابتور دو فان دو كورس ولا دي كابتور دو بوزيسيون اللي هما الكابتور A1 والكابتور A2. بالنسبه لديك العمليه ديال لو شارجمون و لو ديشارجمون هادو ما غاديش نحسبهم دي زاكسيون. علاش؟ حيت ماشي دي زاكسيون ديال لو سيستيم، هادو دي زاكسيون لي لوبيراتور كيديرهم بيديه، هو الفاعل هنايا، ماشي لا ماشين ديالي اللي كدير هادشي. انا فاش نكون كندير لا كوموند دير شي حاجه كنهتم غير بلي زاكسيون اللي كدير اللي كيدير لو سيستيم ديالي. لي زاكسيون اللي كيدير لوبيراتور ما تنديهاش فيهم، ما تنحسبهمش دي زاكسيون هادوك. دونك فوالا. دابا حنا ملي غنبغيو نصايبو ان بروغرام اللي غادي يتحكم في هاد لا ماشين هادي اللي كتشوفو دابا، يعني في هاد البروسيسوس هذا ديال هاد لو شاريو ايتترا، خصنا نبداو باول حاجه قبل ما نوصلو للبروغرام. كنبداو بالغراف سيت. قلنا الغراف سيت هو ان غراف فونكسيونيل دو كوموند ايتاب ترانزيسيون. يعني شنو؟ يعني لو فونكسيونمون ولا طريقه الاشتغال وكيفاش نبقى نتحكم في هاد لو سيستيم هذا غادي نعبر عليه بواحد لو غراف بواحد الميبيان. وداك الميبيان كيتكون من دي زيتاب، وبين ايتاب و ايتاب تندير واحد الشرط ولا واحد مجموعه الشروط اللي هما كنسميوهم دي ترانزيسيون. اشنا هي اون ايتاب؟ اون ايتاب دونك التعريف ديالها، دونك هنايا هي une situation où une partie ou la totalité du système est invariante. ولكن التعريف هذا يعني تبقى تعريف، يعني بغينا نترجمو بالعربية هو أنه واحد الوضعية اللي كيكون فيها جزء من يعني من هداك لو سيستيم اللي كنهضر عليه، اولا كل هداك لو سيستيم كامل كيكون لو كومبورتمون ديالو يعني التصرف ديالو ما كيتغيرش، يعني في واحد الحالة معينة. هذا هو كيفاش كنعرفو هادي نسميوها اون ايتاب. ولكن الا بغيتو تزيدو تفهمو شناهي اون ايتاب، اون ايتاب هي بحال الا جيت عندك وقلت لك هاد الفيديو اللي تفرجتي فيه دابا ديال هاد لو شاريو ديال كيمشي على اليمين وكيرجع، بغيتك توصل ليا المعلومات اللي فيه ولكن ما توصلهمش ليا بفيديو، ما توصلهم ليا بتصاور اللي هما ثابتين، صور ثابته اللي كتوصف بالتتبع ديالها يعني طريقه الاشتغال ديال هاد لو سيستيم هذا. كل صوره بيان سور هي اون ايتاب. دونك الصوره الاولى اللي غنبدا بها كيفاش غادي تكون، غادي نصور هذيك المرحله الاولى كاع اللي هي ليطاب انيسيال ما تيوقع فيها والو، اللي فيها لو شاريو فين خصو يكون في لا بوزيسيون اللي فيها الكابتور A1، يعني لا بوزيسيون دو ديشارجمون ولا لا بوزيسيون الاول اللي على اليسار. الشاريو ما تيدير حتى حاجه حتى شي اكسيون في هاد ليطاب. وبالفعل لي زيتاب ماشي ضروري يكونوا فيهم لي زاكسيون. دونك اون ايتاب تقدر تكون اون ايتاب داتونت ما كندير فيها حتى شي اكسيون، كنتسنى شي اكسيون شي حاجه توقع من بعد. وقدر تكون اون ايتاب اللي فيها اكسيون وحده اولا مجموعه ديال لي زاكسيون. دونك ليطاب الاولى غادي نديرها واحد التصويره، يعني واحد الصوره اللي غنصور فيها داك لو شاريو حابس في هذيك البلاصه اللي فيها الكابتور A1. الصوره اللي غادي ندير من بعد هذه غادي نبين فيها الشاريو غادي اللي تيدير واحد لاكسيون غادي على اليمين. دونك هذيك الطريق كامل اللي هو غادي من اليسار في اتجاه اليمين نقدر نصورو في شي بلاصه تما ونوريك التصويره. انت ملي غتشوف التصويره الاولى هو حابس على اليسار، شويه كتلقاه ما بين اليسار واليمين يعني غادي في هذيك الطريق، كتفهم ان الشاريو راه منطلق وغادي في الاتجاه
ديال اليمين. من بعد الصورة اللي من بعد هادشي غنصور لك الشاريو حابس في اليمين عند الكابتور جوج. كتفهم نتايا ملي كتشوف هاد الصورة من بعد ديك الصورة اللي قبل ان هداك الشاريو ديالي ملي تيوصل للكابتور جوج كيخصو يحبس وما تيدير حتى اكسيون في هاد ليطاب، تيبقى حابس باش تعطي فرصة لوبيراتور يخدم يشارجيه. من بعد غادي نصور ليك هاد لو شاريو وهو عامر يعني شارجة وغادي هاد المرة ما بين اليمين واليسار، يعني غادي من اليمين في اتجاه اليسار. انا غنصورلك فشي بلاصة تما نتا غتفهم ملي غتشوفو. اذا هاد لو شاريو راه كان في اليمين وانطلق دابا باش يرجع في الاتجاه ديال اليسار. والتصويره اللي غتجي من بعد هادشي غتكون هي نفسها التصويره الاولى فيها لو شاريو حابس في لا بوزيسيون اللي على اليسار اللي هي لا بوزيسيون دو شارجمون. يعني هنا درنا ان سيكل، ودائما لي غرافسيت كيديروا ان سيكل لان لي ماشين اللي كنخدموا بهم دائما كنبغيوهم يبقاو يخدموا يعني بواحد الشكل. مكايناش شي ماشين كدير خدمه وحده وصافي كتحبس، كاع لي ماشين تيخدموا ويعاودوا ديك الخدمه اللي داروها. هذا هو الاوتوماتيزم، كيدير شي حاجه وكيبقى يعاود، يعني عنده ان سيكل كيعاودو واحد الدوره كيعاودو. وهادشي فعلا اللي وقع. دونك انا دابا حصلت على واحد الجراف سيت اللي بغينا نقولو لي زيتاب ديالو، فيه 4 ديال لي زيتاب. دابا غادي نشوف لي ترانزيسيون. اول ترانزيسيون اللي كدوزني من ليطاب الاولى ليطاب الثانيه. دونك هنايا ليطاب الاولى تلاحظوا انني درت ليها مربع مدوبل. دونك هادي واخا انا داير التصاور في الجراف سيت راه ما كنديروش التصاور، كنديروا ارقام، ولكن راه نفس الشيء. ليطاب الاولانيه اللي غيبغي يبدا بها الجراف سيت كنديرها يعني شكل مربع، وداك المربع كندوبل الاطار ديالو. وهذاك لو فيت ان الاطار مدوبل كتقول لوطومات مع اول مره غتبدا سير قلب على لي زيتاب اولا ليطاب انيسيال كانت وحده ولا بزاف باش كيعرفهم هو، حيت ما عنده حتى شي شروط اللي غيخليوه يبدا بشي حاجه زعما يبدا بهاد ليطاب ولا بهاد ليطاب. المهم هادشي غادي نشوفوه في لي كونديسيون داكتيفاسيون اي دو ديزاكتيفاسيون من بعد نشوفوهم بالتفصيل. المهم باختصار les conditions d'activation et de désactivation. les conditions d'activation ديال شي ايطاب باش نشعل شي ايطاب هو كيخصني نكون وصلت لليطاب اللي قبل منها وتحققوا الشروط اللي قبل منها. ولكن اول مره انا فاش غنبدا راه ما عنديش شي ايطاب قبل لانني غنبدا اول مره. اذا فاش كدير داك المربع مدوبل كتقول لي اول مره فاش تبدا ما ديهاش في لي كونديسيون داكتيفاسيون اللي كتعرف ديال العاديين، ولكن سير قلب على لي زيتاب انيسيال وشعلهم اكتيفيهم وبدا بهم. وفعلا هادشي اللي كاين. دونك هنايا قلنا الشرط الاول باش ندوز من ليطاب الاولانيه انيسيال ليطاب اللي موراها اشنا هي هاد الشروط. اول حاجه بعداك شنو باش ينطلق الشاريو في ليطاب اللي مورا هاد ليطاب الثانيه هادي. اش كيدير الشاريو؟ كينطلق من اليسار لليمين. باش ينطلق من اليسار لليمين اول حاجه خصو يكون هو على اليسار، ما يمكنش يكون هو في اليمين وينطلق من اليسار لليمين. باش ينطلق من اليسار خصو يكون في اليسار. دونك هنايا الشرط الاول هو خص يكون لو كابتور دو بوزيسيون A1 يعني شاعل، يعني لو شاريو عند داك لو كابتور مورك عليه. والشرط الثاني هو خصني نعطي لوغدر دو ديبار، كنعطيه بانني نورك على لو بوطون بوسوار M1. اون فوا كيتحققوا هاد جوج الشروط كتسالي هذيك ليطاب انيسيال. كندوزو ليطاب الاولى ولا ليطاب يعني الثانيه اللي مورا هذيك ليطاب انيسيال اللي كينطلق فيها لو شاريو ديالي في الاتجاه ديال اليمين. تيبقى الشاريو ديالي في هذا الاتجاه في هذا ليطاب هو غادي في هذاك الاتجاه ديال اليمين حتى كيوصل لو كابتور دو بوزيسيون A2. ملي كيضرب في لو كابتور دو بوزيسيون A2 هذه هي لا ترانزيسيون ديالي، هو لو كابتور دو بوزيسيون A2. كتنتهي هاد ليطاب وكندوز ليطاب اللي موراها. ليطاب اللي موراها اون ايطاب داتونت. لو شاريو ما كيدير حتى حاجه، حابس عند لو كابتور A2 كيتسنى.
كيتسنى الشرط اللي بعد هاد ليطاب هادي هنايا. دونك لو شارجمون مانويل هادي قلنا ماشي اون اكسيون، هادي ما غير لوبيراتور كيدير هادشي يدويا بيديه. دونك ملي كيتحقق الشرط اللي بعد هاد ليطاب اللي هو ان داك لوبيراتور ملي سالي خدمته يورك على ام 2، ملي كيورك على ام 2 كندوزو ليطاب الاخرى. ليطاب الاخرى شنو فيها؟ الشاريو كينطلق هاد المره من اليمين في اتجاه اليسار وكيبقى غادي تيدير في هاد لاكسيون هادي حتى كيضرب في لو كابتور A1. ملي كيضرب في الكابتور A1 اش كيدير؟ كيحبس. تيحبس يعني انه تيرجع ليطاب اللي هو حابس فيها اللي هي ليطاب انيسيال. وهنا بهاد الطريقه تنكون كملت ضربت الدوران، يعني كملت لو سيكل ديالي كامل. دونك هنايا دابا انا يعني بطريقه يعني مبسطه درنا الجراف سيت. دونك هذا هو الجراف سيت. اللي فهم هادشي هذا اي سيستم ممكن تعبر عليه بهاد الطريقه هادي، بحال هكا تصاور صور ثابته اللي هي كتعبر على المراحل الاشتغال ديال هذاك هذاك لو سيستم ولا داك لو بروسيسوس اللي باغي نتحكم فيه. وما بين صوره وصوره اش كندير شرط او مجموعه ديال الشروط. هذا هو الجراف سيت. صافي هادشي اللي كاين. غير هو حنايا من بعد ما تنبقاوش نرسمو التصاور، ولكن اش كندير رقم. كندير كل ايطاب كنعطيها شي رقم. هادوك الارقام واش متابعين ولا ما متابعينش ماشي مهم، دير الارقام اللي عجبك. غير هو حنايا لان هاد الجراف سيت هذا غادي يقرا واحد الشخص، الاحسن دير ليه الارقام متابعين باش يفهم. ولكن لا ماشين ولا الجراف سيت بدا نتا دير 90 تبع ليها 2 تبع ليها 15، دير الارقام باي ترتيب بغيتي. لا ماشين تتبع واحد الترتيب معين. شنو هو الترتيب؟ هو ان الجراف سيت كيبدا دائما من الفوق وغادي لتحت في الاتجاه ديال لتحت. تيبدا بليطاب اللي الفوق ويتبع لها اللي تحت منها واللي تحت منها واللي تحت منها وهو غادي. الا درتي ليه واحد السهم بحال كما كتشوفوا هنايا فاش بغيت الكراسيت يتعاود من ليطاب الاخر يرجع ليطاب انيسيال، درت ليه سهم هكا غادي للفوق. اش كاين هذاك السهم تيقول ليه زعما سير في الاتجاه يعني المعاكس يعني يطلع. دونك هذا هو الجراف سيت. كاينين قواعد اخرين ديال كيفاش الجراف سيت، حيت بعض المرات ماشي ما عندناش جراف سيت فيه سيكونس اونيك بحال هذا. شنو هي سيكونس اونيك؟ يعني طريق وحده، حاجه وحده اللي كتوقع، يعني طريق وحده ايطاب تبع ايطاب. بعض المرات كتلقى ايطاب تابعينها جوج لي زيطاب في نفس الوقت. جهه ديال لا ماشين كدير حاجه وجهه د لا ماشين كدير حاجه اخرى، يعني غاديين في نفس الوقت. كيفاش غنديروا ليها؟ بعض المرات كتلقى عندك كتوصل لواحد البلاصه في لا ماشين وكتلقى عندك اختيارات. يا اما غنمشي لهاد ليطاب هادي غندير فيها واحد الحاجه، يا اما غنمشي لواحد ليطاب واحده اخرى غندير فيها واحد الحاجه واحده اخرى. دونك دابا حنا شفنا هاد الجراف سيت بالطريقه المبسطه. الطريقه راه ما تيخدم بها حتى واحد، درتها غير باش تفهموها، باش تفهموا زعما الجراف سيت شنو هو. ما كاينش شي واحد يدير الجراف سيت فيه تصاور، غير باش اللي كنديرو هو ان لي زيتاب كنديرو وسطهم رقم نمره بحال هكا ديال ليطاب. دونك هنايا الجراف سيت دابا غادي نرسموه. غير هو نرسموه كيما كيترسم يعني بالقواعد ديالو. غير هو دابا غادي نميزو بين لي نيفو ديال الجراف سيت. وراه كل هاد لي نيفو هادو راه نفس القاعده كتطبق كيما شفتو قبيله، بحال صور ثابته كنعبر بها على الاشتغال ديال لا ماشين ديالي. غير هو هاد لي بوين دو فيو ديال الجراف سيت اولا لي نيفو ديال الجراف سيت يقول لك مثلا اعطيني لو غراف سيت دو بوين دو فيو سيستم اولا لو غراف سيت دو بوين دو فيو كوموند اولا لو غراف سيت دو بوين دو فيو اوتومات. دونك هادو هما لي نيفو اللي غنشوفو. دونك لو غراف سيت غنبداو بلو غراف سيت دو بوين دو فيو سيستم. دونك لو غراف سيت دو بوين دو فيو سيستم هو الغراف سيت اللي شفنا عاد دابا. هو نيت هاد الثلاثه بعدا اللي ذكرت راه نفس الحاجه، تلقى فيهم نفس العدد لي زيتاب نفس العدد ديال الترانزيسيون، هما تيعبروا على نفس لا ماشين نفس الجراف سيت. غير هما هنايا كل واحد فيهم من وجهة نظر مختلفة، اولا بحال قلتي كل واحد فيهم كنزيد نتعمق فيه شويه اكثر. لو غراف سيت دو بوين دو فيو سيستم هو واحد لو غراف سيت اللي ما كنهتمش فيه لا سوليوشن تكنولوجيك اللي استعملت، ولكن تنكتب غير جمل
يعني جمل اللي كتوصف لو فونكسيونمون. بحال مثلا هنايا انا ما تيهمنيش هذاك، مثلا غنقول لك ليطاب زيرو. هانتوما راه عارفين شفتو دابا لي زيماج التصاور ديال داكشي. دونك باش ندوز من ليطاب زيرو ليطاب واحد كيخصني يكون في لا بوزيسيون غوش ويكون لوغدغ دو مارش تعطى هاد جوج لي كونديسيون. ولكن انا ما غاديش ندخل في لي ديتاي نقول لك راه هذيك لا بوزيسيون غوش راه كنعرفها بواحد لو كابتور من هاد النوع اللي هو عنده يعني واحد لو كونتاكت اوفير. ما تندخلش في هاد الشيء هذا. اولا لوغدغ دو مارش باش كنعطيه بواحد لو بوطون بوسوار اوفرتور ما كندخلش في لا سوليوشن تكنولوجيك ما كندخلش فيها. تنعطيك بحال اللي قلتي غير الخطوط العريضه. هذا هو لو غراف سيت دو بوين دو فيو سيستيم. ليطاب واحد بغينا هذاك لو شاريو يمشي في الاتجاه اليمين، ما تنقولكش باي طريقه تيمشي، المهم تيمشي بالسلام. هذاك هو الهدف ديالي. تنقولكش راه كيمشي لان عنده واحد لو موتور اسينكرون مثلا و ديماراج ديريكت وكندير ديماراج في لو بروميير سونس، واللي مسؤول على هذاك لو ديماراج في لو سونس الاول مثلا هو واحد لو كونتاكتور معين. ما تندخلش انا في هاد التفاصيل. تنقولك ديبلاسمون ا دروات تنكتبها بون فورم ليترير، يعني كنكتب جمله. هذا هو لو غراف سيت دو بوين دو في سيستيم. دونك كنكمل بحال هكا الغراف سيت ديالي كامل بانني كنعبر عليه بجمل جمل وصافي. ولكن لا فورم كما كتشوفوا راه هي نفس لا فورم، 4 لي زيتاب عندي مع 4 ديال لي ترانزيسيون. من بعد كنزيد نتعمق واحد شويه اكثر، كنجي نشوف لو غراف سيت دو بوين دو فيو كوموند. دونك بالنسبه للغراف سيت دو بوين دو فيو كوموند هنايا كنولي كنهضر على لا سوليوشن تكنولوجيك اللي استعملت. يعني بدل ما غنقول لك بوزيسيون غوش اي اوردر دو مارش ا دروات، غنقول لك كابتور ا واحد سميتو ا واحد صافي. نكتب لك ا واحد صافي، يعني انا استعملت واحد الكابتور معين معروف سميتو ا واحد. غنكتب لك ام ان، عرفناه بوطون بوسوار معروف كيفاش داير. ما غاديش نجي نقول لك في ليطاب واحد لو شاريو سو ديبلاس ا دروات، لا. غنقول لك شكون هو بالضبط لاكسيونور اللي كيدير هادشي هذا، اللي كيشعل داك الموتور اسينكرون ويخليه يدور في الاتجاه اللي غيخلي لو شاريو يمشي ا دروات، اللي هو مثلا هنايا ان كونتاكتور كا ام 1 الى اخره. يعني كنعطي لا سوليوشن تكنولوجيك كيفاش درت باش خليت لو شاريو يمشي ا دروات، كيفاش درت باش عرفت لو شاريو وصل لا بوزيسيون ا دروات بلو كابتور ا2، كيفاش قلت ليه يمشي يرجع ا غوش بلو بوطون بوسوار ام 2 اتسيتيرا. دونك هذا هو لو غراف سيت دو بوين دو فيو كوموند. النيفو اللي هو كتار من هذا، يعني كنزيد نتعمق كتار، هو لو غراف سيت دو بوين دو فيو اوتومات بروغرامابل. دونك وكاينين دونك هذا. وكاين عاوتاني تقسيم اخر كي اللي تيقول لك دير ليا الغراف سيت نيفو 1 ودير ليا الغراف سيت نيفو 2. دونك الغراف سيت نيفو 1 هو داك الغراف سيت دو بوين دو فيو سيستيم اللي هو مكتوب غير جمل هكا. الغراف سيت نيفو 2 هو داك اللي شفنا عاد دابا ديال لي بوين دو فيو كوموند. الغراف سيت دو بوين دو فيو دابا اوتومات بروغرامابل. هنايا قبل ما نديرو كيخصني نعرف لو كابلاج ديال هاد لوطومات. هادوك لي كابتور اللي كنت كنهضر عليهم و لي زاكسيونور اللي كنت نهضر عليهم في لو غراف سيت دو بوين دو فيو كوموند، فينا بلاصه برونشيناهم في هاد لوطومات. دونك برونشيتهم فواحد لوطومات عنده دي زونطري عنده دي سورتي ديالو اللي تعرفهم هو، اللي كل وحده فيهم عندها اون ادريس، يعني عندها واحد الكود اللي كيعرفو لوطومات. فاش غنكتب ليه باللونغاج ديالو باللغه ديالو اللي كيفهم، ما غاديش يفهم هو الكابتور ا واحد ولا البوطون بوسوار ام 1 ولا الكونتاكتور كا ام 1. ما تيفهمش هو هادشي، ما تعرفش هادشي هذا في اللغه ديالو، ما تعرفش هو هادشي. ولكن هو تعرف لي زادريس، تعرف لادريس مثلا اي 0.0 اللي راكب فيها مثلا بحال كيما كتشوفوا هنا في الشيما ديال الكابلاج ديال لوطومات راكبه لا فان دو كورس ا واحد. عندك البوطون بوسوار ام 1 ركبتو في لونطري اي 0.1 مثلا. دونك لا فورم ديال لي زادريس كتختلف من اوتومات لاوتومات، يعني من ماركه ديال لي زوطومات لماركه ديال لي زوطومات، كل واحد كيف شنو تيستعمل في الرموز.
مثلا هنايا استعملتهم انايا لي زونطري بحال دابا كما قلت A1 ركبتها في لونطري I0.0، M1 ركبتو في I0.1، A2 ركبتو في I0.2، و M2 ركبتو في I0.3. دونك هادو بالنسبة لي زونطري. بالنسبة لي سورتي عاوتاني كنمشي للجهة لي سورتي. الجهة لي سورتي عند لوطومات، الكونتاكتور KM1 ركبتو في السورتي مثلا Q0.0، الكونتاكتور KM2 ركبتو في السورتي Q0.1. ودابا هادشي هاد لي زادغيس هداك الجرافسيت اللي درت من قبل لي بوين دو فيو دو كوموند اللي فيه مكتوبين بالسميات ديالهم A1 M1، اش غندير باش نحصل على الجرافسيت دو بوين دو فيو اوتومات؟ غادي نعوض هادوك السميات كل حاجه بالادغيس ديالها، وغتلقى عندك واحد لوطومات فيه في واحد الجرافسيت فيه غير لي زادغيس، وهذا هو الجرافسيت دو بوين دو فيو اوتومات. شفنا دابا واحد ليكزامبل بسيط يعني ديال واحد الجرافسيت اللي هو سيكونس اونيك ما كيتفرعش. جرافسيت يقدر يتفرع بزاف لي سيكونس وعنده دي ريغل ديفولوسيون اللي غادي نشوفوها. شوفوا دابا لي ريغل ديفولوسيون دو جرافسيت. دونك اول قاعده: une transition est franchie que lorsque toutes les étapes qui la précèdent sont actives et la réceptivité qui lui est associée est vraie. Ce franchissement entraîne l'activation des étapes qui suivent et la désactivation des étapes précédentes. Donc une étape كنقولوا لها اكتيف، فوقاش اكتيف يعني وصلنا ليها، هذيك ليطاب وصلنا ليها تكون اكتيف وتكونوا لي زاكسيون لي بروغرامي فيها خدامين الى اخره. دونك فوقاش اون ترانزيسيون يعني كندوزو فيها باش ندوزو هذاك الشرط ما بين ايطاب لايطاب اللي هو لا ترانزيسيون ولا لا ريسيبتيفيتي اللي تما، فوقاش كندوزوها. دونك elle n'est franchie فوقاش كندوزوها que lorsque toutes les étapes qui la précèdent sont actives، يعني تيكونوا كاع لي زيتاب اللي قبل منها اكتيف، اللي قبل مباشرة من هذيك لا ريسيبتيفيتي. يعني مقدرش نجي مثلا واحد الريسيبتيفيتي، انا مازال مثلا واحد الريسيبتيفيتي عندي واحد الجرافسيت مثلا باش ندوز من ليطاب جوج ليطاب ثلاثة، عندي واحد الشرط واحد لا ريسيبتيفيتي باش هذاك الشرط ندوز فيه باش يكون فرونشي، واخا يكون لا ريسيبتيفيتي اللي فيه كتساوي واحد ما غاديش ندوزو فيه حتى نوصلو ليطاب جوج اللي قبل منه تتكون اكتيف. الا كنت مثلا انا في ليطاب اللي قبل واحد مازال وصلتش لجوج، واخا داك الشرط اللي بعد جوج اللي كاين في ديك لا ترانزيسيون يساوي واحد ما غاديش ندوزوه حتى نوصلو لهاديك جوج. فوالا هذا هو اللي كاين اللي كتعني هاد القاعده هادي. وفاش كندوزو في اون ريسيبتيفيتي كاع هادوك لي زيتاب اللي بعدها مباشره كيتاكتيفاو، واللي قبل منها مباشره تيديزاكتيفاو. فوالا بالنسبه لهاد لي ريغل داكتيفاسيون اي دو ديزاكتيفاسيون غادي نشوفوهم بالتفصيل الحصه الجايه. المهم دابا هذا غير يعني باختصار. ريغل وحده اخرى: ne jamais relier deux étapes sans transition، يعني متجيش دير ايطاب مورا ايطاب ما بيناتهم حتى شي شرط. دونك هذا واحد الخطا اللي خاص باين خطا، هذا باين ما خصهمش تطيحوا فيه. خطا واحد اخر تا هو تيطيحوا فيه الناس بزاف: ne jamais relier de transitions successives non séparées par une étape. عمرك دير هكا جوج لي ترانزيسيون متابعين. هاد الخطا هذا ساهل يطيح فيه الواحد على عكس الخطا اللي قبل، لان الجرافسيت خصوصا الا كان تيتفرع بالاو ولا بالاي بعض المرات تقدر بلا ما تنتبه ليها دير جوج لي كونديسيون متابعين بحال هكا وما ديرش بيناتهم شي ايطاب. دونك هذا حتى هو خطا. دائما ردوا البال الجرافسيت كيمشي ايطاب تبعها ترانزيسيون، ايطاب تبعها ترانزيسيون، ما عمر ما تكون عندي ايطاب او عمر يكون عندي ترانزيسيون.
كملوا لي ريغل ديفولوشن الجراف سيت. دابا الجراف سيت يقدر يتفرع كما قلنا. كيفاش يقدر يتفرع؟ يقدر يتفرع بالاو ويقدر يتفرع بالاي. نشوفوا بعد الحاله ديال الاو. اذا بالنسبه للاو دونك لا كونفيرجونس هي فاش كيتجمع قلنا الجراف سيت. دونك هنايا هي هادي مثلا، دونك هادي لا كونفيرجونس. دونك عندي فوقاش غيدوز ليطاب 3. شنو هما لي كونديسيون اللي يخليوه يدوز ليطاب 3؟ لي كونديسيون غادي يكونوا عندي بالاو. مثلا هنايا غيدوز ليطاب 3 الا كانت ليطاب 1 اكتيف اي لا ترانزيسيون اللي موراها فغي، ياك؟ او ليطاب 2 اكتيف اي لا ترانزيسيون اللي موراها فغي، يعني لا ريسيبتيفيتي اللي كاينه في ديك لا ترانزيسيون فغي. يا اما هادي يا اما هادي اللي وصلنا ليها فيهم غدوزني ل3. هنا بالنسبه لا ديفيرجونس الى تاكتيفات ليا ليطاب 6 هنا تيبقى ليا لو شوا. بحال الكراسيت عنده فيه جوج ديال الطرقان، يا اما الا كانت 6 اكتيف. دابا 6 اكتيف وصلنا ليها، شنو هما لي شوا اللي عندي؟ الا كانت سي كتساوي 1 راه غادي ندوزو ليطاب 7. كانت دي كتساوي 1 راه غندوزو ليطاب 8. اللي كانت فيهم يا اما غندوزو ليطاب 7 او غندوزو ليطاب 8. دونك هادي لا ديفيرجونس او. حالة خاصة ديال هاد لا ديفيرجونس او هي تتسمى يعني او اكسكلوزيف ولا سيليكسيون ديطاب. هي فاش تكون عندي سي كتساوي مثلا دي بار. يعني مثلا تيكون عندي هنا فهاد لي كونديسيون، مثلا عندي واحد لا كونديسيون هنايا ا وهنا عندي البار ديالها، يعني عمرهم ما يكونوا بجوج كيساوي واحد في نفس الوقت. يا اما غيدوز هنا يا اما غيدوز هنا. بينما في لا ترانزيسيون يعني او العاديه بحال هادي اللي كانت عندي هنايا راه يقدر يكونوا بجوج يساوي واحد في نفس الوقت. وفي هاد الحاله الكراسيط غيدوز ل7 وغيدوز ل8 في نفس الوقت، مكاينش مشكل. الا كانت غير وحده راه غيدوز هنا. يعني او لا راه شفنا لا طابل فيغيتي ديال او كتساوي واحد الا كانوا غير وحده فيهم كتساوي واحد اولا بجوج بهم كيساوي واحد. دابا غندوزو لي ترانزيسيون اللي هما اون اي ديفيرجونس ولا هادي خصو نردو ولا كونفيرجونس خصو نردو معاها البال. بالنسبه لا كونفيرجونس اتونسيون انا عندي كونديسيون وحده اللي كاينه وحده، مقدرش ندير هكا جوج لان عندي اي. فاش تشوفو جوج شراطي هكا فوقاش غندوز ليطاب 4 خاص يكون جوج اي. دونك دو اي 3 اكتيف بجوج في خطرات نوصلو الكراسيت يوصل هنا ويوصل هنا. اي زيد عليهم بيان سور لا ترانزيسيون اللي موراهم فغي. في هاد الحاله تنتقلوا ليطاب 4. الا كانت مثلا غير جوج بوحده اكتيف و ا كتساوي واحد ما غندوزوش ل4، غنتسناو حتى تولي 3 حتى هي اكتيف. بالنسبه لا ديفيرجونس نفس الشيء، عندي كونديسيون وحده ماشي جوج. ما غاديش نجيو ندير جوج هكا وحده هنا وحده هنا، هذا ما عمرو ما غادي يخدم. دونك كندير غير وحده بحال هاد الشكل. دونك الا تاكتيفات ليا الواحد وكانت بي فيريفي يعني كتساوي بي تساوي واحد، في هاد الحاله كندوزو ل5 و ل6 في نفس الوقت، تنتقلوا ليهم في نفس الوقت بجوجات. دونك هادو هما لي ريغل ديفولوسيون ديال الجرافسيت. دونك حنا شفنا في هاد الحصه يعني الجرافسيت كوم اوتي ديال لا بروغراماسيون، لانه هو اللي غادي نستعملو من بعد في لا بروغراماسيون نترجموه للبروغرام. الجرافسيت مهم بزاف. دونك شفنا التعريف ديالو، شفنا مثال، شفنا لي ريغل ديفولوسيون د الجرافسيت. الحصه الجايه نشوفو لي كونديسيون داكتيفاسيون اي دو ديزاكتيفاسيون ديال الجرافسيت، حيت مهمين في لا بروغراماسيون من بعد. وغنديرو تمارين في الجرافسيت، يعني ما يكفي من التمارين باش تفهموه مزيان وتشوفوا كاع الحالات الممكنه. ومن بعد ندوزو يعني لا بروغراماسيون، يعني في شي لوجيسيال ديال البروغراماسيون. هنا كنخدمو ب سيماتيك ديال سيمنز، يعني ستيب سيت، واللي كنخدمو به لونغاج ستيب سيت. مثلا من بعد
ونشوفو هادشي ان شاء الله.